صباح الخير، معكم عبد الفتاح. كل عام وانتم بخير بمناسبة شهر رمضان المبارك. ولا تنسوا الدعاء لإخواننا في فلسطين. هتكلم في الفيديو دوت على 3 نقط. أول نقطة إيه اللي حصل لل AI Market من ساعة الإغلاق لحد وقتنا هذا، وإيه تاني نقطة إيه التطورات اللي حصلت في شهر 3، وآخر نقطة وجهة نظري هل تنتظروا أو لأ الموقع ورجوعه. فأول نقطة هابتدي بما انتهى بيه يوجين، وهو مطالب المجمعين علشان يتأكدوا إن الموقع ليس روسي. ومن ضمن الطلبات بتاعة المجمعين النقل السيرفرات لسيرفرات يقدروا يعملوا يعني أمن على الموقع، أو يقدروا يكون في رقابة على الموقع، اللي هو مش موقع غسيل أموال أو بيخترق الأمن الدولي، لأن في قانون للإنترنت الدولي. فلاحظنا في خلال الفترة اللي فاتت ديت بنقل السيرفرات الخاصة بالاي اي ماركت وبالاي ان بي نتورك، ولكن لم نلاحظ نقل السيرفرات اللي في روسيا للمنصة، وهي شريكة للاي ان بي نتورك اللي كان بيتباع فيها عملة ال NBO. واكيد كل المستثمرين اللي موجودين على الاي اي ماركت عارفين المعلومات دي. ولغاية فترة قصيرة جدا كانت موجودة، وحتى الدعم الفني كان من الروس اللي كانوا بيرد علينا الخاص بالمنصة، وكان السيرفرات متواجدة في روسيا. شهر 3 حدث حاجات جديدة اللي تم نقل السيرفرات وظهور المنصة مرة أخرى، ولكن ظهرت السيرفرات الخاصة بالاي ان بي نتورك في خلال شهر 3 فين؟ في أمريكا. يعني تم بالفعل نقل السيرفرات الخاصة بالمنصة لأمريكا هي أخرى، لأن الاي اي ماركت والاي ان بي نتورك والكاش باك برو تم نقلهم من زمان قوي، لكن دلوقتي تم نقل المنصة ايضا. فهنلاحظ اهو السيرفر لوكيشن اللي هو خاص بالموقع المنصة تم ظهوره في يو اس، يعني امريكا، يو مارس 2024. ده معناته ان المنصة نقلت هي كمان السيرفرات الخاصة بيها في امريكا. طيب دلوقتي احنا لما بنخش على الاي ان بي نتورك، لما بنخش على الاي ان بي نتورك بيظهر لنا اللي هو الموقع دوت. ايه حكاية الموقع ده وايه الرسالة اللي موجودة دي؟ الرسالة مكتوبة بالروسي، والرسالة دي مكتوبة يدوي، مش رسالة يعني تلقائية. لما يكون الموقع مغلق أو يكون فيه ايرور أو يكون فيه أي مشاكل، لا، دي صفحة بيضة، وحد من المبرمجين الروس هو اللي كاتبها. واعتقد اللي هي يعني يعني انا على فهمي لما ترجمتها على جوجل ان هو عايز يوصل رسالة اللي انت في امان بيدخلك الصفحة دي وفي مشكلة، وراجع الشخص او اللي هو القائمين على الموقع ده. على ما اعتقد هو ده فكرة الرسالة. طيب ليه الاسم ده؟ اعتقد ان المبرمج كان من المراهقين، فعشان كده اختار الاسم ده، او علشان يبعد افكار المخترقين ان هم يفكروا ان الصفحة دي صفحة خاصة بالاي ان بي نتورك. طيب ليه لما بنخش على الاي ان بي نتورك بيجي لنا الصفحة دي او الموقع دوت؟
بدايةً أنا هاقول لكم إن لمّا ييجي واحدة بتنضّف الشقة تنضّف غرفة من الغرف، مستحيل تنضّفها وفي أشخاص موجودين في الغرفة، فبالتالي لازم تنقلهم لغرفة تانية ينتظروا حتى يتم الانتهاء من تنضيف الغرفة. ونفس القصة رجال الأعمال اللي بيكون معاهم تليفون خايفين يكون جاي لهم مكالمات مهمة والتليفون يكون مقفول بسبب نفاذ البطارية، فبيحوّلوا الرقم اللي بيتصل على الرقم دوّة لرقم تاني علشان يعرف يتواصل معاه. هو ده نفس الفكرة بتحويل link أو الاسم اللي أنت بتخش عليه لاسم تاني، وده مش أول مرّة يحدث في الINP network، حدث قبل كده لمّا كان بيحوّل لنا لمّا كنا بنخش على الINP network كان بيحوّل لنا على الصفحة دي. الصفحة اللي هي هنخش عليها دي قسم من أقسام الINP network، واخدين بالكم؟ وهي ما زالت لغاية دلوقتي أهي موجودة و بتعمل تحميل. ف الفكرة إن هم قبل كده كانوا بيعملوا لا إما على قسم من أقسام الINP network أو موقع قديم، ولكن الموقع ده لسه تم ظهوره الdomain بتاعه تم ظهوره إمتى؟ يوم 27/3 الشهر ده، وهنشوف مع بعض. أول ظهور ليه أهو الدومين يوم 27/3/2024، وأول أبديت أو اتعمل أو آخر أبديت اتعمل كان يوم 27/3/2024، والإكسباير سنة يوم 27/3/2025 السنة الجاية يعني. طيب واللي يأكد كمان إن هو لسه جديد على الإنترنت، إن هو الأبديت بتاعه هيبتدي أو ظهور المعلومات التقنية بتاعة الصفحة هتظهر أول أبديت ليه يوم 6 إبريل، يعني يعني من بعد حوالي أسبوع. لإن بياخد وقت عقبال أمّا يظهر المعلومات التقنية بتاعة أي صفحة جديدة. وبعد ما سألت شخص مبرمج أو يعني ليه في اللي هو فتح المواقع أسامي المواقع ونقل الخوادم، هو من فرنسا اسمه ستيفي. آآ سألته قال لي إن كل الحاجات دي لازم يكون يدوية، اللي هو تحويل اسم الموقع موقع آخر ده يدوي، وهو ما كانش يعرف الرسالة اللي هي مكتوبة بالروسي ديّة هل هي تلقائية أو يدوية، بس هي شكلها واضح جدًا إن هو Word ومكتوب يدوي مش أوتوماتيك، وده شخص مبرمج هو اللي كاتب الورقة ديّة بدل ما يسيبها الصفحة فاضية أو صفحة بيضا. وبرضه هنلاحظ في الموقع دوّة اللي هو بيعمل screen shot على آخر ظهور للموقع على الإنترنت، هتلاقوا إن هو فعلًا بيتحول العنوان الرئيسي لعنوان فرعي ونفس اسم العنوان اللي بييجي لنا. طيب هل ده مُقلِق أو يطمّن؟ بالعكس ده يطمّن جدًا، وأنا متفائل جدًا، لإن ده معناته إن في ناس شغّالين على الموقع، وبيعملوا شُغل، يعني في شُغل على الموقع. ده غير اللي أنا يعني من ضمن البحث اللي أنا كنت بابحث فيه، اكتشفت إن في شركة بتطوّر من الذكاء الاصطناعي علشان
يكون بديل للمهندسين البرمجة والمبرمجين، بحيث إن أي برنامج يكون فيه error أو مشكلة يقدر الذكاء الاصطناعي يحله في أقل من ثواني، ودوّة هيوفّر جهد ومدة يعني كتيرة جدًا. يعني مثلًا أيام ما يوجين قال إن المبرمجين لمّا سألوهم المشكلة هتتحل فين، قال لو قعدنا هيكلة الموقع من أول وجديد ممكن تستغرق على الأقل سنة. فأعتقد إن هم لو بعد كده طوّروا الموقع ودخّلوا تقنية الذكاء الاصطناعي في برمجة وحل مشاكل البرمجة للبرامج اللي موجودة في الموقع، أعتقد إن هم هيوفّروا مجهود ووقت كبير جدًا، ويمكن السنة ده ما تستغرقش يوم أو 2. أتمنى إن يكون في مبشرات خير في قريب للأعمال اللي بتحدث والتطورات والبرامج اللي بتتحط واللي إحنا كلنا بنشوفها، واللي أنا بانزّل لكم لينكات المواقع عن طريق الجروب اللي هاسيب لكم اللينك بتاع الجروب التليجرام تحت، علشان نستفيد من بعض ونعرف كل أخبار الموقع من بعض. طيب نيجي لآخر نقطة بقى، وتقييمي للموقع، وهل ننتظر أو نصرف نظر عن الموقع. بدايةً أي موقع تم الإغلاق أو تم الاحتيال أو تم اللي هو لأ يعني لا يوجد لديه أي نية للعودة، بيعمل إيه؟ بيدّي رسالة عن طريق اللي هو الجروب أو القناة الرسمية للأخبار بتاعته، أو بيدّي إعلان على الإيميل، أو بيعمل أي مراسلة بينه وبين المستثمرين بتوعه اللي إحنا خلاص قفلنا ومش هنقدر نعاود فتح الموقع تاني. وده ما حصلش، دي أول نقطة. تاني نقطة، إن إحنا دلوقتي الموقع ده مش خاص ببلد أو بيستثمر في بلد بس، ده بيستثمر في العالم كله. فلو كان في أي خبر سلبي أكيد كلنا هنعرفه، وهيبقى يعني منتشر في أقل من ثواني في العالم كله. تالت حاجة، واللي أنا دي يعني شاكك بيها بنسبة 60 أو 70%، إن الحكومة الروسية والحكومة الصينية داخلة في المشروع دوّة، أو اللي هم من مؤسسين المشروع ده. يعني وده جالي الإلهام دوّة علشان الغموض في الناس اللي كانوا شغالين في الموقع، ولمّا سألناهم على أي حاجة سواءً إيجابية أو سلبية ما كانوش بيردوا علينا بأي معلومة، سواءً اللي هي المبرمجة أو اللي كانت شغالة في روسيا أو اللي كان شغال في الصين، ما كانش بيرضوا يدّونا أي معلومة. ودي برضه حاجة لابد اللي إحنا نفكّر فيها أكتر. أهم حاجة دلوقتي اللي موجودين معايا في الجروب يخلّوهم متابعين كل الأخبار، واللي لو حد بيسمع الفيديو مش موجود معايا في جروب التليجرام، هاسيب لكم اللينك تحت، علشان أنا مش كتير باعمل فيديوهات، لإني يعني الأخبار مش متوالية يعني. وأنا عملت الفيديو بس لإن في أكتر من شخص ما كانش فاهم اللي بيحصل بالضبط، فحبيت اللي أنا أوضّح وأشرح الموضوع بالكامل. وأتمنى لو في حد عايز برضه يتناقش أو يعرف بالتفصيل أكتر عن أي معلومة أنا باقولها، يا ريت برضه يحضر معانا في الجروب التليجرام. أنا باكون موجود فيه 24 ساعة، بس مواعيد النوم بس هي اللي ما باكونش موجود فيها. سلام.